مرحبا عمو. ولك عوفي عمو. كيف حالك عمو؟ ينعل ابو عمو. يلا، ايش تبغى يا عمو؟ ايش تبي؟ والله عمو، بدي العب معك جولة واظل اطلع على هاي عيونك كريم. خذ جولة واحدة، يلا، معك جولة واحدة وخلاص، يلا. تمام حبيبتي، تمام يا روحي، تمام يا عمري، تمام يا حياتي. دحين انت داخل قاعد تقول لي تمام يا روحي، تمام يا حياتي، وانا ما بيني وبينك شيء غير الجوال وغير القستات وغير ما يخالف، شوية شويه، العافية درجات. يعني واحد من يتزوج وياخذ صديقته لغرفة النوم راسا يشكل. ايش انت تتزوج؟ ايش انت؟ اقول لك يعني لا هو انصحك لا تتزوج، لا تتزوج. حبيبتي، الواحد من يتزوج وياخذ حبيبته لغرفة النوم، زوجته، مو خو راسا يشكله بيها، لا، شوية شوية يلعب بشعرها، يلعب برقبتها، صح؟ يا ربي، هذا من وين طلع لي؟ يا ربي، ما ادري. بمعنى اخر، هسه احنا اثنيناتنا شوية شويه، العافية درجات. العراقيين يحبوك، والمتابعين اللي هنا موجودين ولد اختي كلهم يحبوك، الله وكيل. واني شخصيا احبك واموت عليك، واتمنى شكله اليوم قبل باكر. احبكم الله فيما احببتوني. لا اله الا الله. اقول لك، شعرك طويل لو قصير انت؟ انا حاطه طرحه، طرحه، انا ما ببين شعري. ما يخالف، بس بالحقيقة يعني مثل لي هنا لو لي هنا، يعني ايش قد طوله؟ لا، صلع، ما عندي شعر. شلون صلعه؟ يعني فوق صلعه والجوا هم صلعه؟ ما يصير، لا لا، ما تخش الحق. بدينا نغلط، بدينا نغلط. ما غلطت. بدينا والله ما غلطت، نغلط. بس انت تقولين صلعة، بدينا شلون صلعة؟ نغلط، بدينا شلون صلعة؟ نغلط. هي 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 هي. اقول لك مع السلامه، خلاص ما افتح. الجولة، لا داعي، داعتي داعتي داعتي، خد تكمل، خد تكمل، خد تكمل. هاي ايش فيش؟ خد تكمل، خد تكمل.